احتفالية كبيرة جدا لفريق الفتح الرياضي الرباطي اللي امن الانتصار على حساب فريق الرجاء الرياضي هنا بمدينة الرباط. معايا المدرب طبعا وليد الركراكي، félicitations، تبارك الله عليكم، قدمتوا كل ما عندكم، جوج الاهداف جاوا بواحد الطريقة اللي هما مباغته لفريق الرجاء الرياضي، وخشنا الجولة الاولى 0-0. كيفاش شفتي المقابلة وعطينا الشعور ديالك بعدا هو الاول؟ ودابا غتكون ساهل ولا قلتها غيقولوا كنكذب. الحق قلت لهم الدراري ديالي نقدروا نديروها، عندنا فرقه extraordinaire، عندي الدراري ولاد الناس كيخدموا، كيبغيو يوصلوا، وحتى كل شيء ما طلقوا. وكنت قلت لهم حتى la 85 minute ولا ماركينا غنماركيو الثاني، وداروها. وبغيت نشجع اللعابه ديالي، والله الا نقول لك الصراحة فحال ولادي، كيتيقوا فيا و la finale ديالهم. نقول لك الصراحة c'est un vrai plaisir، trophée ديالنا. غيقولوا ركراكي كيهضر، بحال قلت باش تخرج الفاتح من الكاس، الكاس ديالنا خصها تكون فرقه احسن منا، والحمد لله. دابا il faut penser au match de dimanche. Je félicite mon gardien qui a fait un dernier arrêt extraordinaire. عندي اللاعبه هما اللي داروا كل شيء، انا والو ولا ما عنديش لعابه بحال هادو، نقول لك الصراحه. وليد، شنو اللي عاونك بزاف وخلاك انك توصل للنهائي اللي هو ماشي سهل؟ انت دابا راه كتجي وكتحضر في هاد المنافسة اللي هي كبيره، شنو هما الحوايج اللي عاونوك خلاوك توصل لهذا النهائي هذا قدام فريق كبير بقيمة ديال الرجاء الرياضي اللي عنده جمهور كبير جا عنده يساندو؟ عندهم جمهور كبير، نقول الصراحة ils ont vraiment un grand public extraordinaire، ils ont une grande équipe، c'est vraiment un grand club. تقلقوا مني علاش كنت قلت on y croyait. بالحق ما خصهمش، faut pas qu'ils s'énervent sur mes paroles. Moi j'adore le Raja، c'est un vrai grand club، الجمهور ديالهم كبير، vraiment ils sont venus، ils auraient pu remplir le stade. بالحق الكره هي هذه، c'est un beau spectacle. الناس جاو، عمرنا، الناس الفاتح جاو، الجمهور، il faut les féliciter aussi الجمهور، وبالحق اللعابه ديالي هما كل شيء. تبارك الله عليك، شكرا الوليد الركراكي، طبعا هذا المدرب ديال.